اقسم بالله، واحنا بشهر محرم الحرام، فقط ينتظرون الفرصة. لو ثنيت لهم الوساده لقطعوا رؤوسك. بعض الشخصيات في المكون السياسي، لا عفوا، خل اكمل. خل اكمل. لا لا لا، مو طائفي، لا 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 لا، لا تتهمني. لا دكتور، ارجوك. اخي، الشعب تجاوز هذا الموضوع. لا اخي، لا لا تقولني ما له مقبول. خل اكمل، خل اكمل، خل اكمل، خل اكمل. لا لا، خل اكمل رايي، هذا رايي هذا، خل اكمل. السنة اخواتنا. لا حول ولا ما نقبل احنا هذا الكلام. هذا التحريض. اسمح لي. لا دكتور، لا تزود علي. لا ما كمل. هذا تحريض. لا اخي، مو تحريض. لا، تحريض. لا تستخدم هذا الخطاب وياي، عيب عيب، ما اسمح لك. انا طائفي؟ لا، ما اقبل، ما اقبل، لا لا. روح محافظتك استاذ، روح دكتور مجاشع. تريد تسوي فتنه، تريد السني. دكتور مجاشع. هذا الخطاب ما اقبله منك، لا منك ولا من غيرك. دكتور اخي، ما من حقك تحكي بهذه الطريقه. شنو هذا الخطاب؟ دكتور مجاشع، ارجوكم ارجوكم. الشيعة جايكم السنه. ارجوك ارجوك. تصير المذابح. دكتور مجاشع. تروح للسليمانيه. دكتور مجاشع. على كيفك، اهدى اهدى. دكتور مجاشع. للسليمانيه. دكتور مجاشع، ارجوك ارجوك. واحنا نرجع المحافظه. دكتور مجاشع. انا من بغداد اخي، شنو كيفك انت؟ لا، انا ارجع، وين ارجع؟ دكتور مجاشع، دكتور مجاشع، ارجوك. دكتور مجاشع. هذا التحريض ما يصير. عفوا عزيزي، دكتور مجاشع. المواطنة. دكتور مجاشع، دكتور مجاشع. اكو ناس يسمعون. دكتور حيدر، دكتور مجاشع، دكتور مجاشع، رجاء رجاء. الا المواطنه، الا المواطنه. رجاء رجاء، بس اوقف، بس اوقف. يا اخوي، بس خلفتي. الا المواطنه. يا اخي، خلفتي. اكو ناس عندنا بسطاء، هذا يخاف يشوف. يا اخوي، بس خلي افتي، خلي افتي، والله العظيم. انت ايش كنت تريد تقول؟ يا اخي. يقول السنة ترى. يا اخي، بعد ما خلي هو. يذبحوكم. هذا خلي هو يسولف. ايش قلت؟ اخي الكريم. انت تقول اكو بعض الشخصيات. اسمح لي، اسمح لي. ايه، ايش بيهم؟ اكو سوء فهم. ايه؟ اللي فسره هو انا غير مسؤول عنه. ايه؟ خاف يتصور انه بهذا كلامه وبهاي طريقه اسلوبه ايه؟ يريد يوصل رساله، فانا لا اسمح لك ولا اقبل منك. انا دافع عن اخوي السني. زين. انا انطي دمي قبله. مجتمع متآلف متحالف، واكو نتائج واكو ضمير. احنا اللي نخلي السنة بعيوننا، بحدقات عيوننا، اخواننا ذولا، والكردي كذلك. ايه؟ لا اقبل منك ولا من غيرك. بغداد محافظتي، مو انت بكيفك تقسم.